1 2 3 ho. سميتي حمزة لطفي وعندي 26 عام، واللقب ديالي هو الشخوديه. الشخوديه هي واحد الكلمة اللي عميقة بزاف، والمعنى ديالها هو ما تدوش عليا، راه كنضحك معاكم. الاصل ديال كلمة الشخوديه هو شخده، والمعنى ديالها هو شي حاجة ناضيه. غدا العيد، ونخليكم مع الاتاويش ديالو. انا يلا فقت، غنمشي دابا غندوش. سبحان الله. والاخوان، المهم نتمنى لكم عيد مبارك سعيد ان شاء الله، باش ما تمنيتو بالصحة والسلامه. جينا هنايا باش نضربوا ال shooting ديال العيد. ها هما الدراري الشخوديات. عمران، دير لهم dédicace. dédicace. شو مازال الطوبيس، راه الزين عندهم سلالة من العمال الخير، والتيبر عاوتاني الشخوديه. حكم العالم. قطع طفاي. المهم الاخوان، جينا لواحد البلاصة اللي استراتيجيه، غنضربوا ال shooting، غنضربوا الحطه ديال العيد. تصاوب. انا وحميزه. ولا. صاحبي. ولا حنا متصورين. وروني هما يطلع لكم هنا موطر. المهم الكاميرا غادي shooting pro. صور لهم مرحلة فين كنصوروا، صور لهم. الهبة هذه s'appelle le هبه، الشخو ديالها حكم العالم. عرفتوا الاخوان، جالس وكنفكر تنقول هو رمضان دغيا داز، ومن واحد الناحية هنا يبقى، واحد الناحية ما بيناش يبقى، حيت العضلة كتطلع صح. والله من واحد يومين غتحل la salle، غنمشيو غنترينيو، وما كاين غير راماس ضعافين، حيت الصراحة تهلكنا، كنت كنتريني مزيان، ما كنتش كناكل مزيان. ها هو رمضان سالا، غادي نرجعوا لل programme ديالنا ديال la salle، l'entraînement والخدمة وداك الشيء. توحشنا القص، توحشنا l'entraînement برا برا. حميزه جاتو السخفه، حميزه والشمس، وفين هو صاحبك؟ راه تعطل علينا. ويلي ويلي على عمران، ال outfit ماتشي ماتشي واخو. خويا ما كيشبهش ليا، ما كشتي عليك. خصك تكون بحال هكا، شوف كيكونوا كلهم بحالك، ولكن انت كتكون مختلف، كماركه وحده ولكن انت كتكون مختلف عليهم. داكشي ديك. جينا هنايا لقيناها ساده، وقال لك عندك من 8 وسط 4، هادشي ما خدامش لينا. دابا imagine معايا العيد، الناس كيتحابوا، وهذا جاي حنا للقبره. هذا الفلا حمزه. ما هذا خويا. هم السابقون وانت اللاحق. اللي هو قال لك لا يجوز الترحم على غير المسلم، ولكن ماشي مشكل، شو نقلبوا على اصلا في شي قد اخر. هذه هي المقبرة ديال اليهود، فهمتي؟ ها هي، شو هي خالتي ايزابيلا، ها هي خالتي ايزابيلا مسكينه، دايرة بحال ديك الاميرة ديك البريطانية اللي مات، اللي كانت حاكمه انجلترا. هذا مسكينه، الله يجيب لها الشفاء. صافي، هنايا كاين اليهود، هنا كاينين المسلمين وخارقين السعاده. الله يهدينا وصافي. الانسان ديما يدير في بالو بان راه الموت جاية، يخدم على راسو في الدنيا قبل الاخرة، حيت الا مشيتي انت وصلتي هنايا راه صافي، راه فات الفوت. هادو ما ترحموش عليكم ونترحموا على مسلمين مساكن، الله يرحمهم مساكن ويجيب لهم الرحمة ويوسع لهم القبور ديالهم. انا لكم واحد ال plan غتموتوا بالضحك. تخيل معايا تكون ساكن فيلا، عندك مال الدنيا، و la vue اللي كتطلع عليها هي مقبره. عندها شوف، وتخيل ما عندك مال الدنيا، فيلا على قد شناهي، وكتطلع على مقبره ديال المسلمين وديال اليهود. واو، عرفتي فيها الخايب، كل صباح تتفيق تتفكر الموت راه كاينه. كان هذا هو الاخر ديال الفيديو ديالنا. ما تنساش ليا بعد follow، ونشوفوا الفيديو الجاي، وما تنساش الشخو ديال راه حكم العالم، ودير شي follow، دير شي follow، ما تنساش، الله يرضي عليك. Peace.